نطبعش فلوس كتير ونبقى أغنياء كلنا؟ حسام هات لي الحبايه من على الجمل بسرعه. وما يبقاش في حد فقير ولا عليه ديون، ونسدد ديون الدولة ونعمل مشاريع ونعيش بقى. السؤال ده أكتر سؤال بيتسأل في موضوع الفلوس، ولما نسمع إن الأسعار غليت ومش معانا فلوس. والسؤال ده على قد ما هو بسيط، لكن الإجابة بتاعته مش بسيطة إطلاقاً. مبدئياً كده، لو جيت سألت السؤال ده لحد، ممكن يرد عليك بواحد من التفسيرات المشهورة، وهو إنه يقولك ما ينفعش، عشان لو الدولة طبعت فلوس كتير هنبقى كلنا أغنياء، ومش هنلاقي حد عاوز يشتغل ولا يزرع ولا ينتج، ما هم معاهم فلوس وأغنياء بقى. ناقصين 30 جنيه، أنا عديتهم 3 مرات، ال3 مليون ناقصين 30 جنيه. فالطبيعي مش محتاجين إن هم يشتغلوا، وبالتالي الحياة هتقف. أو ممكن يرد عليك بتفسير تاني، وهو إن مقدار الفلوس اللي الدولة بتطبعها بيكون مرتبط بكمية الذهب الموجودة في خزينة الدولة، يعني على قد مقدار الذهب اللي عندها تقدر تطبع مقابل ليه فلوس. أنت رزمة وأنا رزمة. أو تسمع تفسير تاني، وهو إن في لجنة موجودة في كل الدول، وهي اللي بتراقب كمية الفلوس اللي بيتم طباعتها وتحدد مقدار الفلوس اللي بيطبع. بس أحب أقولك إن كل التفسيرات الشائعة دي غلط ومش صحيحة بالمرة. وفي دول فكرت في الموضوع ده وعملت كده بالفعل، زي دولة زيمبابوي اللي طبعت كمية كبيرة جدا من الفلوس عشان تحل بعض المشاكل الاقتصادية الموجودة فيها. وبالفعل طبعت فلوس كتير وزادت كمية الفلوس في الدولة بطريقة مهولة، لدرجة إن كان الناس بيرموا الفلوس في الشارع. لكن المفاجأة إن بعد ما طبعت الفلوس حصلت مشاكل وحصل تضخم في الدولة، لحد ما سعر البيضة في زيمبابوي وصل ل1 مليار، والبلد وقتها كان فيها ورقة نقدية بقيمة 10 تريليون دولار زيمبابوي. ال10 دول على ده يبقى معانا غلة 100. لكن الورقة دي ما كانش ليها أي قيمة علشان معدل التضخم اللي زاد ده، والدولة أعلنت إفلاسها. نفس الكلام ده حصل بس في ألمانيا بعد الحرب العالمية الثانية، واللي كانت ساعتها ألمانيا بتعاني من أزمة اقتصادية وعليها ديون كتير جدا للدول، وقررت وقتها إنها تطبع فلوس كتير جدا عشان يحلوا مشاكلهم. وطبعت ألمانيا وقتها 90 تريليون مارك. زينه والله زينه. يعني المبلغ ده كافي إنه يغير اقتصاد العالم كله، مش ألمانيا بس. يلا طلع طلع وزع فرقوا مالي. لكن المفاجأة إن برضو بعد ما طبعت الفلوس عدد العملات في الدولة زاد جداً، وزادت أزمة ألمانيا أكتر. وانتشر صور للأطفال وهم بيلعبوا ويقطعوا الفلوس، وكمان صور سيدات كانوا بيولعوا بأكوام من الفلوس، لأن ساعتها كان الخشب أغلى من الفلوس دي، وما كانوش عارفين يشتروا خشب أصلاً. والسؤال دلوقتي اللي حضرتك بتفكر فيه، ليه الدول دي أعلنت إفلاسها بالرغم من إن عندها عدد الفلوس والعملات الرهيب ده؟ هقولك إن السبب في إفلاس ألمانيا وزيمبابوي وغيرهم من الدول اللي فكرت تطبع الفلوس وتعمل الموضوع ده هو التضخم. هتقولي يعني إيه التضخم ده؟ دي حاجه لو عرفتوها تبقوا عمد. ده مصطلح اقتصادي كده، ومعناه كثرة في الفلوس أو الأموال مقابل سلع ومنتجات كميتها محدودة. بمعنى إننا لو طبعنا فلوس كتير جداً وبقينا كلنا معانا فلوس، هيحصل طلب على السلع والمنتجات بكمية كبيرة جداً، والناس طبعاً ما هتصدق إن معاها فلوس كتير وهيشتروا كل حاجة ويفكوا عن نفسهم بقى. يعني مثلاً لو قبل ما نطبع الفلوس كنت حضرتك بتجيب كيلو لحمة واحد في الشهر، دلوقتي بعد ما طبعنا الفلوس وبقى معاك فلوس كتير ممكن تشتري 10 كيلو لحمة في الشهر، والناس كلها بقى كده، فبالتالي اللحمة هتخلص، وهكذا. قيس على كده كل السلع والمنتجات هيبقى فيه إقبال كبير جداً عليها، لدرجة إنها ممكن تخلص ويزيد الطلب عليها وتقل من الأسواق، وساعتها سعرها هيزيد جداً. وكده يبقى احنا ما عملناش أي حاجة، لأن أصبح معانا فلوس كتير لكن كل المنتجات أسعارها زادت جداً ومش عارفين نشتريها، وكده هنكون قللنا من قيمة العملة بتاعتنا، وده من أعراض التضخم، وهو انخفاض قيمة الأوراق النقدية للدولة. ويؤسفني أقولك إن طباعة الفلوس الكتير مش حاجة حلوة زي ما الناس فاكرة، بالعكس دي حاجة سيئة وممكن تؤدي للإفلاس والأزمات الاقتصادية.
والأفضل طبعاً إن يكون عدد الفلوس اللي في الدولة قليل بس الإنتاج كبير، عشان تبقى العملة قيمتها كبيرة والمنتجات تبقى أسعارها مناسبة ونعرف نشتريها. وكل الدول بتسعى إنها تقلل من طباعتها للفلوس، مش تطبع أكتر زي ما بعض الناس معتقد، وده طبعاً عشان يبقى عندها مستوى اقتصادي أفضل وتبقى عملتها صعبة ومش متداولة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة اللي جاوبنا فيها على سؤال ليه ما نطبعش فلوس كتير ونبقى أغنياء. ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان توصلك فيديوهاتنا على طول.